البارحة واحد راسلني على الواتساب قال لي 90% من المطاعم الشعبية الموجودة بداخل بغداد وسخه، لذلك فانه راح تشوف انه الطعم مالته كلش طيب. زين، شنو علاقة الوساخه بالاكل الطيب؟ معقولة صدق هذا الكلام؟ المهم احنا نعرف هذا الكلام. جينا للعلاوي، مطعم شعبي، ومن دخلت لقبل ما اصور مطعم نظيف ومرتب. راح ناكل تشريب مال عظام، مطعم عباس الشهير. نشد حبيبي، ايش طابخين اليوم؟ هذا التمن الابيض، هاي الشعريه. شعريه. شو شعريه؟ ليش شلونها نشد؟ بس لا حارقه نشد ذابه بالطب. هذا الاحمر، اصفر. اصفر، مندي. بسم الله ما شاء الله، هاي الباميه عراقيه على الاسود. هاي الباقي اللي عندك هذا شنو هذا؟ تشريب مال عظم. تشريب شنو؟ عظام. بديها بالابيض، هنا الاحمر، اصفر، والشعريه اليابسة. وين يابا؟ هذا هو تشريب العظام، بس المشكلة اللي واجهتني هسه حاليا هذا شلون راح ينوكل؟ بس سؤال عن نشد، بس هذا شلون ينوكل هذا اذا ماكو زحمة؟ يعني خاشوقه. اي، هذا العظام بلحم قليل، زين ما يفيد هيك. جيب الفاصوليا ويا التمن الاسود ويا اسود بصل. اكل كلش طيب وسعر حلو ويستاهل التجربة. وبعد ما كملنا جولتنا اليوم لازم نختمها شاي جورجي، اللي هو اطيب والافضل على مستوى العراق بالطعم والجودة.